تاع la mode شيخ. Bon، انا style تاعي تاع la mode راك تعرف كل خطره كيفاش مع الوقت، mais حنايا كاين اللي تخرج عليه la mode وكاين اللي ما تخرجش عليه، يلبس واش يلبس، surtout هذوك شحال دراهم يخلصوا بزاف دراهم بصح ما يبانوش عليهم، وتلقى واحد زوالي يعرف كيفاش يشري تخرج عليه خويا. كيفاش تلقى style تاعك في تاع la mode، surtout ال tricot تاع اليوم؟ واش بها هذا؟ Normal، انا ما كذبش عليك، انا ماشي ما داك ال genre اللي يروح par exemple كاش حانوت ولا كاش حاجة قال ندير لك publicité واعطيني تريكو واعطيني تريكو، شوفوا مع من راني direct. ال série تاع عادل. من الاخر. ال série، باش يفهموا مشاهدينا الكرام، ال série هذاك الكادر، الساعة en diamant، وهذه صح diamant. Normalement. Diamant falso. Diamant diamant. يا موح، زعما صباح يشكر فيك وكل حاجه. لابسه هذه منين جبتها؟ دوك الا diamant تاع الصح، سمح، ما عادش تخرج اليوم منك، شايف؟ هذه تيما تاع كريستيانو بصح في الجود. هذه في الجود. تاع كريستيانو. في الجود، هذه دير 40 مليون اللي دايرة في يدو. في الجود. في الجود. في الجود، هذا ما كان ماشي حاجة بزاف. الطوموبيلك بلاش نوصلك. صح، هذوك نبين لك بلي شوف كريستيانو شو شحال شراها، حنا شريناها. ماشي مشكل. ما نقولكش شحال شريناها، mais ما شريناش كيما كريستيانو، بصح كيف كيف. وشنو هي la différence بين هو لابسه ولا انا لابسه؟ كيف كيف، هذا ما بصح كريستيانو.